بتعرف انا شفت فخاراتك بمحلات العرق، هو الفخارات الكبار، حضرتك بتعملهم؟ جبران مظبوط. وما عند سارة اثنيناتهم. وما عند مسايا وما عند وردي. كل الفخار الكبير اللي بحطوا في عرق بلبنان جاي من عندك. كل شغل. طيب خبرني شوي عن الطريقة، بنبلش بال هاي أول هاي أول مرحلة. في قبل تحضير التراب بالمصفى يعني التسويق. التراب من وين بينجاب؟ بيت شباب. من بيت شباب. وبتحضرهم عندك هون الساعات اللي بدك تستعمل؟ نصورهم بالمي، نعمل فرق كبيرة بننقعهم بلمكين ونلوثهم ونرجع ننزلهم على مصفى كبير لينشفوا. بس ينشفوا بنجيبهم بنحطهم هون. هول بيضاينوك قديش وقت؟ سنة؟ بيضاينوا قد ما بدك بس بتضلك تضطرين تحطهم شوي مي. اوكي. هلا الطبخة بتصير دايما او عم بقولي مرة بالسنة؟ مش 3 اشهر صيف يعني بس. يعني انت بتشتغل 3 اشهر صيف؟ بعمل طبخة وحدة، بالاول كان قامي للشباب كان في 40 معمل، 40 مشغل مثل هذا الشيء، مثل نفس الشيء يعني. البيت فوق والمشغل تحت. وحد منه في فرن، هذا الفرن الكبير. اوكي. هذا الفرن اللي عم نحكي عنه اللي واحد فيه يمشي بقلبه فرن قد الأوضة. هلا مرحلة اسمها التغليق. هلا بقول لك كيف نعمل نلف الدوار الأول، بدنا نلف 15 دور. شو عم نعمل اليوم؟ هلا عم نعمل كعب الخيبة. عم تعمل خيبة الكبيرة عم بحكي عنها؟ ايه. هيدا بده يصير كعب الخيبة. لكن بلشنا شغل الخابية، الخابية يلي هي علو تقريبا متر. ايه في اكبر وفي حسب شو بدك. الجرة اللي كتير كبيرة بنحط فيها عرق. وهيدي الخيبة بتعملها على عدة شقف؟ ايه مش كلها شقف. مش كلها فرد وحدة من فوق لتحت. لا. لكن هيدي كعبة. ايه هيدا التجليسي بيقولوا لها. بتبلش هيك، بترجع بالطرية بتعملها. بترجع تصير هيك. بترجع بتحطها تحت. بترجع تصير هيك من هون لهون. صح. هلا بدي اعمل لك وحده. بعدين هي من هون لهون فرد شقفه. فرد شقفة بترجع بتحطها بتلزقها عليها. كل الراس من فوق. وكلها بتفوت فرد شقفة على الفرن. كله فرد شقفه. حلو. حلو. إذا بتتذكروا حلقة زحلة ساعة فتنا على محل خمارة العرق، هول الخمارات اللي في منهم فوق عندهم صار لهم أكثر من 30-40 سنة. ايه معلومة. بعد في حدا بيعمل منهم ببيت شباب. للأسف أولاده ما راح يكفوا. شو حلو. هيدي بيقولوا لك تجليسي، يعني أول شيء أول مرحلة يعني. بتصغرها تتلزق عليها واحد تاني أو تطولها؟ أيوة تتلزق. عم تنزل بتطلع فيها من تحت لفوق؟ إيه. تاني شقفة بتطلع فيها كلها لفوق. هيدي هي الكمية اللازمة كرمال ترجع تطلع. ايه أول مرحلة هذا الكعب يعني. فرن أكبر من أوضة النوم عندي، يمكن أكبر فرن للفخار بلبنان وإذا مش بالشرق. وقفوا يستعملوه السنة الماضية لأنه ما بقى في شغل هالقد ولأنه بده كتير نار وكتير هب. بيشتغل 3 أشهر بالصيفية وبيعمل طبخة وحدة آخر الصيف. أول طابق، تاني طابق تحت كتير كبير. يا ريت حدا في يكفي بقى هالمهنة عن جد. استاذ فوزي خبرني شوي عن جد يلي شهر يمكن بيت شباب هو هالفخار. درسناه بالكتاب التاريخ وبكتاب الجغرافيا ونحن وصغار بيقولوا لنا فخارات بيت شباب، وان شاء الله الشغله بتكفي. شفناك عم تشتغل، ما بعرف انت بدك تقول لي. بيت شباب بالاول كانوا يسموه ضيعة الضيعات. كان عندنا الفخار، عندنا الجرس وعندنا الدين بعد. الفخار كان ينحط بكل بيت بلبنان. يعني اللي عنده مونة من زيت من زيتون من
عرق، من بيض، من كل شيء موني بده يحطوا بفخار بيت شباب. بيت شباب كان فيها 40 معمل، 40 مشغل، يعني مثل هيك كان في 40. كنت تشتغل العائله كلها، يعني البي والجد وكل العائله يشتغل وما يلحق قبل ما تطلع اللولة البردوشي، قبل ما تستوي الفخاره وتطلع يكونوا اجوا اخذوها. هلا نايم مع بعد قبل الحرب ال 75 كان بعدها ماشي شوي، يعني كان بعد في مثلا ما فيش تهجير بهالضيعه مثل بالشوف ومثل بهونيك، بس تهجروا وصار في الحرب تركوا بيوتهم وتركوا اراضيهم وتركوا ونزلوا على بيروت وخلصت، يعني صارت تخف ووقفت. الجيل القديم مثل بيي وجدي وجيراننا كلهم الكبار توفوا والصغار ما تعلموا، يعني وقفت في مرحله، وقفت شي 10 15 20 سنه وقفنا سكرنا. انا في بدايه سفرت عند اجى معمل عرق تلفني اجي اعمل له خوابه يحط لي العرق، وجينا وعلقنا. من وقت ما جيت سنه ال90 بعدني لهديك هلا عم بشتغل كل سنه فخار. تعرفت عليك وشفت قديش عبالك تعلمني وتعلم كل شخص عن الفخار. بتمنى من كل قلبي يجوا اللي حابب يتعلم، بتمنى من كل قلبي يجي، لانه هالمصلحه حرام تموت، لانه شغله حرفيه وحلوه. اللي عنده لذه بشغل الايد تفضل، انا بعلمك. صدقني لو عندي وقت انا كنت جيت قضيته معك. وعرضتها على مدارس وعرضتها على جامعات، وبيوعدونا انه يعملوا لانه كل يوم ساعه بالجامعه ساعه يا خيي. التلميذ اللي بيحب يتعلم مثل الارز على علمنا، فخاراتنا اساس تراثنا لازم يكفي. بليز تعالوا تعلموا فخار، لانه هون شيء عن جد بيطول العمر. وقفه اساسيه ببيت شباب، وقفه اساسيه. بعتقد الناس صارت تعرفك، انت الوحيد اليوم اللي مكفى. الفخار المضبوط القديم التقليدي، وبيبلشوا من اصغر شغله صغيره لاكبر شغله. طيب بليز ضروري خبرني عنك، خبرني كيف تنعمل، خبرني كم مرة صرنا مخبرين. خبرني 1000 مرة، تاللي ما سمع يسمع، وتالناس تكفي، وتالناس تحافظ، وتالناس تجي تشتري، تضلك مكفى لقدام. الارجيل من بيت شباب، هيدا الارجيل مش موجود الا ببيت شباب. هيدي مش هيك بلشت. في ارجيل بكل العالم وبكل لبنان، بس النوعية الموجودة ببيت شباب مش موجودة، ما بعرف.